واذا متنا المهم باكر الناس تعيش، وطننا المهم باكر ينعدل وضعه، واذا ما حد سمعنا ايش رايدين اليوم، التاريخ باكر صوتنا يسمعه. انا وربعي ندري نموت مقتولين، وندري اعمارنا خلصانه وبسرعة، ونتحمل ونرضى ما يصير، لكن وحك الدم وحك الدمعة، اذا مو عيننا تشوف العراق بخير ولا لحظة تمر ببالنا الرجعة، ولا لحظة عنا ما نموت عمي.